عندي صديق كلش عزيز علي وانتم اعزاء، ساكن بنفس العمارة اللي انا ساكن بيها. فد يوم طلعت دا اروح للشغل، انا اعرف بيه هو منفصل عن زوجته، فشفته قاعد بالسيارة مالته ويمه امراة جميله. سلمت عليه، قال لي: اهلا وسهلا، اقدم لك زوجتي. انا بسرعة البديهة اللي عندي، من باب النكتة واللطافه، راسا قلت له: تراوس؟ ضحك هو وهي هم ضحكت ورحت. ثاني يوم دز لي كتاب، هو انا كنت ناطيه اياه الاستعارة عن المسرح، دز بيد احدهم. فالشخص اللي اجاني قال لي: يابا، هذا الكتاب دزه الاستاذ فلان. قلت له: اهلا وسهلا. قال: بس اكو ورقة يقول بالكتاب، خلي يقراها. فتحت الكتاب، لقيت ورقه، ايش مكتوب بيها؟ مكتوب بيها: قبلت المراوسه، فهل تستطيع؟ انا ضحكت، تذكرت مال البارحه. قلت له: اوقف. رحت جبت قلم، كتبت له بظهر الورقة اللي داز لي اياها، كتبت له ما يلي: منذ اعوام من الحب الفظيع، عشت في قلبي عذارى من صقيع، جاءني الحب فاذكى مهجتي، فمن القسوة اني استطيع. وداه لي اياه وافترقنا، وذاك يوم وهذا يوم.